رح اوصلك على الجامعة. لا بابا، ما عندي محاضرات هلا، وصلني على بيت جدي ابو سعد. على راسي، بس بابا بدي اياكي تحكي مع امك، بدي اياكي توعديني انك تكوني محضر خير بيني وبينها. جانا دقيقة. معي مصاري، مو لازمنا. بزعل ها؟ سكي أنا أبوكي، سلمي عليهم. الله يسلمك.